الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. بارك عليكم الشهر، تقبل الله طاعتكم أجمعين، وأسأل الله عز وجل أن يعيننا على القيام وعلى الصيام، ويعيننا على العمل الصالح في هذا الشهر الكريم. كان النبي صلى الله عليه وسلم في آخر ليلة من شعبان يبشر أصحابه بغدوم شهر رمضان، وكان عليه السلام يقول: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، فيه تفتح أبواب الجنة، وفيه تغلق أبواب الجحيم، وفيه تصفد الشياطين، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. وفي رواية أخرى أن لله عز وجل في كل ليلة عتقاء من النار في هذا الشهر الكريم، فكيف لا يبشر المؤمن بفتح أبواب الجنان؟ وكيف لا يبشر المذنب بغلق أبواب الجحيم؟ وكيف لا يبشر العاقل في وقت تغلب فيه الشياطين؟ فأروا الله عز وجل من أنفسكم خيرا في هذا الشهر الكريم، فإن الشقي فيه من حرم رحمة الله عز وجل. وخير ما تستغل فيه ليالي هذه الشهر وأيامه ونهاره تلاوة القرآن، والإكثار من تلاوته وختمه، لأن القرآن أنزل في شهر رمضان. يقول الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، فهو شهر القرآن. وبركة هذا الشهر وأن الله عز وجل فضله لأن الله عز وجل أنزل فيه القرآن. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتيه جبريل في كل ليلة من ليالي رمضان فيدارسه القرآن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم حينما يدارسه جبريل القرآن يكون أجود الناس، ويكون أجود من الريح المرسلة. يقول أهل العلم بأن الإكثار من تلاوة القرآن وتدبره تعين وتنشط العبد على طاعة الله عز وجل. الأمر الثاني، جرت عادتنا في هذا المسجد أن بكل عام ولله الحمد والمنة نختم القرآن كاملا، وتقريبا منذ عام 95 ولله الحمد والمنة نختم القرآن في كل عام في رمضان. وكان من ثمارها أن الكثير يأتون من مناطق أخرى لكي يستمعون القرآن. وكان من ثمارها والذي أسعدني حقيقة في العام الماضي حينما كان الحظر يتصلون علينا كثير من الشباب ومن عوام الناس يقولون إن أمهاتهم في البيت يطلبون منهم أن يختمون بهم القرآن، لأنهم اعتادوا أن يسمعون القرآن كاملا ولله الحمد، وفي كل عام في هذا المسجد المبارك. نسأل الله عز وجل أن يتقبل منا وأن يجعل ختماتنا السابقة شافعة لنا وحجة لنا لا علينا. إلا أن في هذا العام قيدنا بالقرار التي أكثركم سمعه، وبتحديد صلاة التراويح تقريبا ربع ساعة. فبالحقيقة ما يمدي أن الإنسان أو أننا نختم فيه القرآن، وسنقتصر بإذن الله تعالى على نقرأ ما تيسر، وسنصلي بإذن الله تعالى 4 ركعات مع الشفع والوتر، أي 7 ركعات بإذن الله تعالى. وبعدها الكل يتنفل ويصلي في بيته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا قضى أحدكم صلاته من مسجده فليصلي في بيته فإن صلاته في بيته خيرا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. فحتى لو وترت وصليت الوتر لك ما تشاء أن تصلي إلى أن يؤذن الفجر، تصلي ما تشاء، وتختمون القرآن في قيامكم مع أهلكم، وتكملون الختمة بإذن الله في بيوتكم. ونسأل الله عز وجل أن يعذرنا، وبإذن الله تعالى سنصلي بما تيسر. وأسأل الله عز وجل القبول والإخلاص، وأسأل الله عز وجل أن يرفع عنا هذه الغمة ويفرج عنا ويرفع عنا البلاء وعن سائر بلاد المسلمين. وتقبل الله طاعتكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.